السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. في الفيديو هذا باش نحاول نشوف اكزامبل ونربطو بيه ما بين الكالكيل دي ليميت والكورب نتاع الفونكسيون. باش ناخدو الاكزامبل نتاع الفونكسيون اف دي اكس ايكال ان سير اكس. اوكي، الفونكسيون هذه ديفيني سير ار بريفي دي زيرو. واضح؟ نحسبو الليميت نتاع الفونكسيون هذه، نحسبو الليميت الليميت 0 موان 0 بليس لانفيني موان لانفيني. واضح؟ إذا كان نحسبو أول حاجة الليميت في الموان لانفيني ل اف دي اكس و إيكال ليميت موان لانفيني ل ان سير اكس باش يطلع ان سير موان لانفيني. ان سير موان لانفيني قلنا كونستانت على لانفيني زيرو. واضح؟ إذا كان نحسب تو ليميت في بليس لانفيني ل اف دي اكس إيكال ليميت بليس لانفيني ل ان سير اكس هو إيكال ان سير بليس لانفيني زيرو كالعادة كونستانت على لانفيني زيرو. باش نحسب الليميت في الزيرو موان. اوكي، اف دي اكس باش تطلع الليميت في الزيرو موان دو ان سير اكس ايكال ان سير زيرو موان. اوكي، كونستانت على زيرو دونك هذه باش تعطيني لانفيني. مي اسكو موان ولا بليس لانفيني؟ عندي ان بوزيتيف سير زيرو موان نيجاتيف دونك موان لانفيني. واضح؟ بالنسبة للليميت في الزيرو بليس دو دي اكس إيكال الليميت في الزيرو موان في زيرو بليس دو ان سير اكس اللي هي إيكال ان سير زيرو بليس إيكال بليس لانفيني. كونستانت بوزيتيف على زيرو بليس دونك بليس لانفيني. واضح؟ بالنسبة للكورب نتاع الفونكسيون ان سير اكس دونك باش تكون كيما هيك. اوكي، عندي الليميت في الموان لانفيني قلنا زيرو. واضح؟ نضيف الموان لانفيني زيرو دونك الكورب باش تبدا منه في الزيرو موان دونك موان لانفيني دونك الكورب باش تكون كيما هيك. واضح؟ بالنسبة في الزيرو بليس ليميت بليس لانفيني دونك الكورب باش تهبط منه. اوكي، تمشي هيك نيكاتي عندي اكس ونيكاتي عندي اف دي اكس. واضح؟ هذه الكورب نتاع الفونكسيون ان سير اكس. دونك نيكاتي عندي ليميت في موان لانفيني زيرو دونك على قد ما نقرب لموان لانفيني على قد ما نمشي لموان لانفيني على قد ما نقرب للزيرو. واضح؟ دونك ديما كيما هيك، ديما على قد ما نقرب موان لانفيني على قد ما نقرب للزيرو. نيكاتي على قد ما نقرب من الزيرو مي في الزيرو موان معناها أقل من زيرو بشوي دونك على قد ما نقرب لموان لانفيني ديما نمشي موان لانفيني. كل ما تقرب للزيرو تقرب موان لانفيني. واضح؟ نيكاتي العكس، كل ما تقرب للزيرو في الزيرو بليس دونك نمشي لبليس لانفيني. واضح؟ ديما نمشي لبليس لانفيني. هذوما نسموهم ديزاسيمبتوت. اوكي، باش نتحط عليهم ان شاء الله في الفيديو الجاي. الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا حكايه ديزاسيمبتوت اوريزونتال وفيرتيكال. دونك هذا اكزامبل بينا نشوفوا العلاقه ما بين الليميت والكورب. واضح؟ دونك الليميت والكورب يلزم ما يكونوش كونتراديكتوار. اوكي، دونك يلزم الحكايه نلقاها بار كالكيل دونك تكون معناها ماشيه مع الكورب. واضح؟ دونك اذا كان نلقى كورب والكالكيل كونتراديكتوار دونك اكيد ثم حكايه ماهيش مريقله دونك لازم نثبت في يا اما في الكالكيل والا في الكورب. تو باش نشوفوا الكالكيل نتاع الليميت نتاع الفراكسيون راسيونيل. اوكي، كي عندي بولينوم على بولينوم كيفاش نحسب الليميت في الانفيني؟ اش نقصدو فونكسيون بولينوميال. اوكي، مانيش نكتبها الكل. بولينوميال، فونكسيون بولينوميال دونك تكون كيما هيك. اوكي، الفورم نتاعها كيما هكا اف دي اكس ايكال ا 0 اكس بويسونس 0 بليس ا 1 اكس بويسونس 1 بليس ني ماشيين هكاكا ا ان اكس بويسونس ان. واضح؟ دونك الان ابارتيان ان. واضح؟
بار اكزومبل كي ناخذ اف دي اكس ايكال 1 دونك هني اش عندي ا 0 ايكال 1 ولي زا الاخرين كلهم 0 واضح. دونك لي زا الاخرين كلهم 0. باه كي ناخذ مثلا اف دي اكس ايكال اكس اوكي هني اش عندي ا1 ايكال 1 اللي هي هذه واضح. وكال كي سوا اي اي ايكال 0 لي زا الاخرين كلهم 0. باه كي ناخذ مثلا اف دي اكس ايكال 3 اكس كاري بليس دي زيكس بليس 1 هني كاتش عندي ا 0 ايكال 1. علاش؟ على خاطر هني كاتي عندي 1 واضح. لو كان جات عندي هني كاتي دي راهو عندي هني كاتي ا 0 ايكال دي. باهي علاش هني كاتي علاش كيفاش عرفنا اللي ا 0 هي ايكال 1؟ على خاطر هني كاتي اكس بيسون 0 دونك باش تعطيني 1 دونك اللي حدا الكونستانت هي ا 0 واضح. دونك هني كاتي عندي ا 0 الكونستانت هي ديما ا 0. باه اذا كان ناخذ ا 1 الأ 1 ناخذ نلقاها اكس بيسونس 1 هذه اكس بيسونس 1 دونك الأ 1 إيكال 2 واضح. لا أ 2 نلقاها اكس بيسونس 2 إيكال 3 والآخرين إي كالكي سوا إي أ إيكال 0. ديما الفونكسيون بولينوميال من الآخر الفونكسيون اللي يتكتبوا كيما هيك أ إكس إيكال سوم دي أ إي اكس بيسونس إي أوكي. ديما السوم تكون مثلا من إي إيكال 0 حتى الآن عدد ان واضح. دونك لي فونكسيون بولينوميال نقصد بهم هما لي فونكسيون اللي تكتبوا كيما هكا سوم تاع كونستانت فوا اكس بوسونس حاجه واضح. كيما اف دي اكس ايكال اكس ولا اف دي اكس ايكال اكس كاري والا اف دي اكس ايكال 4 اكس كيب بليس 3 اكس بليس 1 دونك ديما هي السوم تاع كونستانت فوا اكس بوسونس حاجه واضح. دونك هذوما لي فونكسيون بولينوميال. باه باش نشوفوا كيفاش نحسب الليميت نتاع فونكسيون بولينوميال على فونكسيون بولينوميال في الانفيني. باه خلينا نقولوا اللي عندي دي فونكسيون بولينوميال مثلا اف دي اكس ايكال ا 0 اكس بيسونس 0 بليس ا 1 اكس بيسونس 1 بليس ا ان اكس بيسونس 1 واضح. باه عندي جي دي اكس ايكال باه تسمى به بي 0 اكس بيسونس 0 بليس بي 1 اكس بيسونس 1 بليس بي ان اكس بيسونس 1 واضح. باه وقت باش نحسب الليميت في الانفيني كالك سوا بليس ولا موان لانفيني دي اف دي اكس سير جي دي اكس ولا كيف دي جي دي اكس سير اف دي اكس هو اون برانسيب الاف دي اكس باش تكون كيما هكا ا 0 اكس بيسونس 0 بليس ماشي هكاكا حتىش ا ان اكس بيسونس ان نكيت باش نبدلها ام جيست باش معناها مش لازم يكونوا كيف ان ام باش يكونوا ابارتيان ان واضح. باه نكتي عندي بي 0 اكس بيسونس 0 بليس باش عندي بي ام اكس بيسونس ام. باه في لي فونكسيون بولينوميال ديما نخلي لي بليو ديغري. اش معناه؟ نخلي لي بليو ديغري والكوفيسيون تاعها. مثلا هنا كاتي عندي شنو هو اكبر ديغري؟ عندي اكبر ديغري ان واضح. الاخرين كلهم اصغر من ان دونك باش نعمل باش نخلي ا ان اكس بيسونس ان واضح. باه نكتي كيف عندي اكبر ديغري ام دونك باش نخلي بي ام اكس بيسونس ان واضح. دونك الليميت نتاع الاف سير جي هو ايكال الليميت بليز موان لانفيني ا ان اكس بيسونس ان سير بي ام اكس بيسونس ان واضح. الاخرين كلهم معناها الحكايات هذول كلهم هذوما كلهم همش باش يكون عندهم حتى ايفي في الليميت في البليس لانفيني. مي كيما قلت لكم اف و جي سون دي فونكسيون بولينوميال معناها كلهم سوم تاع دي كونستانت فوا اكس بيسونس حاجه واضح. دونك ديما نخلي كلشي لي بليو ديغري واضح. مثلا انا باش نعطيكم اكزومبل. اذا كان مثلا ناخذ اف دي اكس ايكال 1 بليس دي زيكس بليس 4 اكس اوكي واضح. باه باش ناخذ جي دي اكس ايكال دي زيكس بليس 3 زيكس كاري واضح. باه حاجتي مثلا باش نحسب الليميت بليس لانفيني دي اف دي اكس سير جي دي اكس واضح. باه باش ناخذ كان لي بليو ديغري شنو عندي البليو ديغري في الاف؟ عندي اكس بيسون 3 دونك باش ناخذها هي والكوفيسيون تاعها
يعني كانتش عندي اكس بويسونس دي، دونك باش ناخذها هي والكوفيسيون تاعها. دونك الليميت باش يكون الليميت بتاع اف سير جي هو نفس الليميت بتاع 4 اكس اوكي تصير 3 اكس او كاري اللي هو دونك باش تكون 4 تصير 3. إذا كان نحى هذه دي دونك دونك نجم نعمل سامبليفيكاسيون بهذه كلها اكس بويسونس دي يعني كي تنحى 3 دونك تقعد كيما هيك. دونك هو الليميت في بليس لانفيني في 4 تصير 3 اكس اللي هو باش يكون بليس لانفيني. واضح؟ دونك الحكايات الاخرين كلهم ما يكون عندهم حتى افي. الحكايات دونك الاصغر من اكبر كوفيسيون الحكايات كلها نجم نطيرها، معناها نجم نحم دونك ونسامبليفي الفونكسيون دونك نخلي كلشي لي بلو ديجري. واضح؟ مهما كانت هنيكاتي الاف دي اكس، الاف دي اكس حتى كان فيها دي كوفيسيون اخرين، مثلا اذا كان فيها مثلا بليس دي زكس او كاري بليس اي حكايه ديما نخلي لي بلو ديجري. اذا كان عندي هنيكاتي اكس بويسونس 4 مثلا، اذا كان عندي بليس اكس بويسونس 4 دونك نكتب لي بلو ديجري اكس بويسونس 4 دونك نكتب باش نخلي اكس بويسونس 4 مش باش نخلي 4 اكس او كيب. واضح؟ خاطر اكس بويسونس 4 هي اللي عندها اكبر بويسونس. واضح؟ دونك ديما نخلي البلو ديجري تاع اف و جي. اوكي دونك الليميت نتاع الاف سير جي هو الليميت نتاع البلو ديجري نتاع اف والكوفيسيون تاعها سير البلو ديجري دي جي والكوفيسيون تاعها. واضح؟ ان شاء الله تكون واضحه الحكايه. كان عندكم اي سؤال ولا حاجه تخلوه في الكومنتير ونكمل ان شاء الله في الفيديو الجاي.